في ناس يسمعون كذا، ترى وضعك كذا والله ما يصير، اشتغل على نفسك، اتعب على نفسك عشان توصل الهدف اللي تبيه. وفي ناس يسمعون كذا، الناس اللي نجحوا ما نجحوا كذا فجأة، لا اشتغلوا على نفسهم وتعبوا على نفسهم عشان يوصلون للهدف اللي يبغاه. اشتغل على نفسك وتعب على نفسك عشان توصل للهدف اللي تبيه. وفي ناس كذا. هل صادفت في طريقك ولو مرة إنسان أصم أبكم يكلمك بإشارة يده؟ هل لك قريب لا يستطيع السمع أو الكلام؟ هل جربت مرة أن تسكر إذنك وأن تمتنع عن الكلام ولا تتواصل مع أي أحد إلا بلغة الإشارة؟ هل أنت من الناس اللي يدعون بالصم والبكم؟ من هم الصم والبكم؟ أنا أعرف منهم الصم. الصم ما فيهم أمراض في عقولهم ولا هم مختلفين عقليا ولا هم أي شيء، مثلك مثلهم، لكن هم فقدوا حاسة السمع، صاروا ما يسمعون. ومن الطبيعي اللي ما يسمع ما يقدر يتكلم، بس عندهم لغة يتكلمون فيها واللي هي لغة الإشارة. مثل ما أنت تتكلم بلغة الكلام، هم عندهم لغة الإشارة. في ناس صم وراثيا، وفي ناس صم اكتسبوها. وراثيا يعني من أول ما ولد وهو أصم، واللي اكتسبوها صار عليه مرض مثل الحمى الشوكية، صار عليه حادث، جاء عليه أي شيء خلاه أصم. وش تعرف عن الصم؟ الصم اللي ما يسمع ولا يتكلم. والله ما أعرف شيء الصدق. الصم اللي ما يسمع. اللي ما يسمع هذا الصم اللي ما يتكلم. طيب هل هم مختلفين عقليا أو عندهم مشاكل في العقل مثل السامعين ولا في فرق؟ لا نفس الطريقة، بس الله أخذ منهم حاجة من عنده. كله تمام تيقى كل شيء، أهم شيء عنده لسانه ما يتكلم. ما عندهم أي مشكلة يعني، بس الله ما أعطاهم هذا السمع. الله هم مختلفين إلا غير بس ما يسمع ولا ما يتكلم، واحد من الثنتين. ما في يعني نقص بالعقل أو نقص بالتعليم أو والله يمكن التعليم صح، أما العقل لا. تخيل يوم من الأيام تصحى من النوم وتلقى نفسك ما تسمع. طبعا هذا نجرب هذا الشيء في أبو صلوح، راح أسكر إذنه بالقطن والقطن. هذا القطن إيه؟ عندي في إذني، ألبس سماعات وراح نحط صوت توت، وأبيك تمارس حياتك بشكل طبيعي. أنا الحين أبغى أروح أطلب عشاء. روح عشاء وأنت ما تسمع، يمكن تسمعون الصوت. كل ما طلعت تبيه هذا يلا انكب. ايش حط كل شيء ذا؟ رحنا كيف فهمته؟ والله العظيم انت تمسك الخلاص واصل تقرب تمسك تشوف سكر ابنك لو بايدك سوي لك اي شيء كيف معانا. طبعا الحين لازم نجيب وش يا ابو سلام؟ ناس من الصم عشان تعيشون اكثر وتعرفون اكثر عن الصم. احنا جبنا ناس شوي يسمعون عشان يكون انا ما اعرف لغه الاشاره مره، فصعب اني نجيب واحد ما يسمع مره وانا ما اعرف لغه اشاره، فهو ما يعرف لغتي وانا ما اعرف لغته، نتورط. هذا ما شاء الله عليه يعني يسمع شوي الحمد لله، وهذه يسمع مع السماعه اي ووضعه تمام. فلو نجيب ناس مره ما يسمعون وانا ما عندي لغه اشاره ما راح يوصل اي شيء. اول شيء نبغى نتعرف على اسمك. عبد الله بديري. السمع يقوى اذا بالسماعه طبعا على فكره 100% عصب، لا يتكلم ولا يسمع. انت كم؟ هو 83. اها انا تقريبا 35. والنسبه تتغير.
نسبة تغير إذا كان يجيب كل يوم سماعة راح يسمع يتحسن. بطارية السماعة هذه حلو حلو جميل. وهذه هاي كنا بلطن. تدخل جوا عشان تسمع زين. ايه. اها. فيه 7000 فيه 10000 الواحد فيه 15000. اوه مرة. اوه الشيء اللي انا الحين طلعت منه فائدة ان السماعة اللي يلبسونها مع الوقت اذا استمر عليها راح تقريبا ان شاء الله يرجع السمع. في ناس عندهم السمع 100% يعني مستحيل ما يسمع مرة. في ناس 85% بس مع السماعة تلقاه يسمع شوي، بس إذا ركب السماعة مع الوقت تخف النسبة تصير 65 55 35 وإلى كذا. كيف حياة الصم؟ يعيشون لحالهم أو لا لازم معهم مترجم أو كذا؟ يعني أول زمان ما كان في مترجم أول زمان في شوي كان في مترجم في شوي ما كان في برامج للصم خاطر الصم وضعف ما كان في برامج أبدا نهائيا زمان. الحين بدأ احنا نتطور فيه برامج وفيه كثر مترجم. يعني نبغى ندعم واحد يدعمنا يعني. تبغون توصلون فكرتكم؟ ايه يبغى فكرتنا ايه. طيب انت الحين لو مثلا رحت المرور رحت لشيء ما في ناس مترجمين هناك؟ ما في. ما فيه؟ انت طيب وش تسوي هنا؟ تدق على احد ولا تكتب؟ وش ممكن تتواصل برسالة تكلم هذا كذا يعني. اول ما ولدتوا وانتم كذا متى الوقت السن اللي تعلمت فيه لغة الاشارة؟ انا تعلمت يوم دخلت الجامعة عربية سعودية. انا طبعا مو كبير امشي مع الصم وبكم. انا كل يوم امشي دائما مع جامعين. حتى سنة واحدة. قبل العصر؟ ايه قبل حتى سنة واحدة. يعني كم عمره؟ يعني 12. نعم صح. درست في مدارسهم مع الصم؟ لغة إشارة تاخذ وقت شوي، يعني مو مثلا من 4 سنوات هو صغير على طول يسوي لغة إشارة، لا أكبر شوي. في ناس ما يسمعون مرة ما يسمعون ويعرفون يتكلمون، كيف تعلموا يعني؟ مع انهم ما يسمعون ولا شيء، ما سمعوا ولا كلمة. تعلموا من طريق الأب والأم ويتعودوا على طول. فيها طبعا الحين لغة الإشارة حقت الصم، كل الدول نفس الشيء، كل العالم لغتهم واحدة الإشارة؟ لا يختلف؟ يقول سعودي نفسه قريب من الكويت، من الإمارات وقطر البحرين طيب برا في أمريكا؟ لا يختلف مرة يختلف مرة. يعني لو تقابل أمريكي بالإشارة ما تعرف تتكلم معه؟ مرة ما يفهم. لغة الإشارة عندهم يضيفون مصطلحات، ينزلون قواميس كل فترة مثل ما احنا قاعدين نضيف مصطلحات كل سنة وسنة تجينا مصطلحات جديدة ونقولها بيننا، هم نفس الطريقة. طبعا الحين استخدم في الأخبار في شريط قراية وفي مترجم، ليش ما يكتبون اللي ما يسمعون بالترجمة؟ فخلني بسألهم واشوف. ما يعرفون ما يقرون في لغة الإشارة. يعني في التعليم ما يعلمونهم قراية زين وكذا؟ يعلمون صح المسجد يلا أنا ما بدخل انزل ما يعلم القراءة ولا يعلم ذا يلا انزل حتى لو كنت ضعيف. يمارسون حياتهم طبيعية، يصورون سنابات، يصورون، يرسمون، بس مشكلتهم أحيانا راحوا أماكن ما يلقون مترجمين. I love you. والله أنا أحبك أكثر.